سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا، اول حاجه نبداو بها كيف ما العاده الصلاه على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف ما كتشاهدوا معايا في بدايه الفيديو، اليوم غادي نحضر معكم هاد الكيك هادي اللي سبق لي وحطيتها لكم في فيديو قصير، وحطيتها لكم حتى في التيك توك وطلبتوا لي المقادير ديالها. حضرتها معكم صراحه كتجي رائعه، غزاله بزاف. المهم فاش حطيتها لكم كتحطيتها لكم في واحد المول صغير اللي على هذا الشكل هذا، وهذا الفراغ هذا اللي في الوسط كنت درت فيه واحد الكريمه. نبداو على بركه الله. بسم الله. هنايا كندير واحد القبيصه ديال الملحه، كنديروا 2 بيضات. انا بالنسبه للكيك اللي كندير دائما المعتمد عندي كندير فيه 2 بيضات، كيعجبني الكيك يكون صغير. صافي هنايا درت كاس لاروب ديال السكر، درت 2 بيضات وكاس لاروب ديال السكر. لعباره الكاس العنبه كديروا كاس لاروب. هنايا درت نص كاس ديال الماء مغلي، وهنايا كاس لاروب ديال الزيت، يعني واحد نص كاس كيكون فيه شويه ديال الزيت، يعني ما تكثروش الزيت بزاف. صافي هنايا كندير واحد 2 معالق هكاك ديال الحليب بودره نيدو. صافي وكنضربوا الخليط مزيان. غادي نكبو هكا في واحد البول. غادي نضيف ليه هنايا واحد 2 معالق هكا ديال الياغورت بنكهه البيستاشيو. تقدروا تستغناو عليه، يعني عوض ما ندير انا نص كاس المطيب، ديروا كاس ديال المطيب واستغناو على الياغورت. هذه في حاله الا ما كانش عندكم الياغورت. جربتها حتى بهذه الطريقه هذه وصدقات لي زوينه. هنايا درت النكهه ديال البيستاش، يعني لاغومت بيستاش هي كتكون فيها المذاق وفيها اللون في نفس الوقت. هذه النكهه هذه درت منها معلقه صغيره عامره مزيان، وكتعطي النكهه واللون. راه شفتوا اللون كيفاش داير. وصافي هنا كنبدا كنزيد في الدقيق بشويه بشويه. وبالنسبه للخمارات كنضيف 2 خمارات. هنا بالنسبه للخليطه ديال هاد الكيك هذه راه ماشي بحال الخليط ديال الكيك العاديه. هنا حيت كنزيدو فيه هاد لاغوم هادي وكتكون شويه حلوه، كتكون بحال الكونفيتير، يعني كتعطي واحد التعديكه بحال التفزيقه، اولا نقولوا بحال كيجي الكيك شويه فازق. هنايا كنزيدوا شويه ديال الدقيق، يعني خاص الكيك شويه يكون فيها الدقيق شويه بالزيت هكا باش طيب لينا مزيان. وفي الاخير انا دائما كيف ما كتلاحظوا في الكيك ديالي، الكيك اللي كيكون بيض بطبيعه الحال، ماشي الكيك ديال الشوكولا، كنضيف فيه في الاخير واحد العصير ديال ليمونه حامضه في الاخير. يعني حتى كنضيف الدقيق وكنسالي الكيك ديالي وكنزيد داك العصير ديال ليمونه حامضه. هانتوما غتشوفوها معايا في الفيديو. كتعطي واحد الهشاشه للكيك، كيجي رائع. يعني ما تخافوش من داك الدقيق اللي غادي نضيفو، يعني تقولوا لا غتجي مدقصه ولا غتجي. راه نتوما شفتوها في بدايه الفيديو، غتشوفوها حتى في الاخير ديال الفيديو كيفاش كتجي من الداخل ديالها. صافي هنا غنضيف الدقيق ديالي الكافي حتى تجمع ليا. وغناخذ واحد الطاوه ديال الفرن اللي عندكم نتوما اللي كديروا فيها، كدهنوها بشويه الزبده شويه ديال الدقيق. صافي وكتكبوا الخليط ديالكم وكتدخلوها للفران. صافي ديال المرحله اللي قلت لكم اللي كنضيف فيها العصير ديال هنايا كنحضر في الحليب المحلى المركز. ما شاركتوش معكم في هذا الفيديو هذا باش ما يجيش طويل، حيت سبق لي حضرته معكم. غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف باش يسهل عليكم تشوفوه. هنايا غادي نحتاجو شويه ديال البيستاشي للتزيين فقط. صافي وهذه الكيكه ديالي كيف ما شفتوها في الفرن كيفاش كتطلع، كتجي رائعه صراحه، كتجي غزاله. كيف ما قلت لكم الا تبعتوا النصائح ديالي غادي تصدق لكم 100%. هنايا كيف ما غتلاحظوا معايا قلبتها مباشره وهي سخونه كيف ما كتشاهدوا، يعني البخار كتجي على هذا الشكل هذا محمره، كتجي محمره مزيان. صافي وغادي نزينها بالحليب المحلى المركز اللي شفتوني كنحضروا معكم، كيجي هو على هذا الشكل هذا. صافي هنايا غادي ندهنها شويه باش ندير عليها شويه الكوك. انا كيعجبني الكوك في الكيك صراحه، كيجي رائع. غادي ندهنها على هذا الشكل، غندير لها شويه ديال الكوك، ومن بعد غادي نخطط عليها هكا بالحليب المحلى المركز وقطعه ديال البيستاش اللي تزين فقط. وبالنسبه للتزيين كتزينوها باش ما بغيتو. هو صراحه هذا الحليب المحلى المركز كيتواتى بزاف مع الكيكات صراحه، كيجي واعر
كيزيد حتى هو واحد كو زوين للكيك. مهم انا كيعجبوني لي صوص في الكيك بصفه عامه، للحليب المحلى المركز، الكراميل، صراحه كلهم كيعجبوني. صافي هنايا كيف ما لاحظتوا معايا صافي غندير واحد الخطيطات هكا، ونزيد واحد القطع هكا ديال البيستاش. وبالصحه والراحه نخليكم مع الفيديو.